السلام عليكم. اليوم فيديو جديد، جيت نهضر معكم على هاد DCP اللي كنت هضرت معكم في الفيديو الاولاني عليه. المهم كل حاجة دابا نهضر لكم عليها بوحديتها باش تزيدوا تفهموا les produits كثر، ياك؟ بالنسبة لهاد DCP niacinamide، هذا غزال بزاف. الناس اللي عندهم مشاكل في البشرة، اللي كيعانيوا من حب شباب، اللي عندهم باقي لهم مسام من الحبوب اللي خلاو لهم زعما الحبوب في البشرة، هذا غزال بزاف. يعني هذا كيحيد لك الالتهابات اللي كيكونوا في البشرة وما كيخليش الحموريه خطيرة اللي كتكون في البشرة، وكنقولوا لا غير قاصني الشمس، لا غير حمر لي وجهي من الشمس، وكنتغاضاو عليها. لا، ما خصناش نتغاضاو عليها لانها كتسبب في بزاف المشاكل، منهم les taches ومنهم ديك les taches كيرجعوا دابا ديك الحموريه كترجع لنا بالكحوله، وديك الكحوله اللي كيخلونا فيها les taches بحال ديال النمش تقريبا، وهي زايدة عليها شوية، صعيبة بزاف. هذا كديريه صباح وفلاشيه. نياسيناميد غزال كيحيد لك الالتهابات من البشرة، كيحيد les taches والمسامات كيتسدوا، ما كيخليش لك المسامات واسعة. وبالنسبة لطريقه الاستعمال كما قلت لكم كديروا مرة في الصباح ومرة في الليل. انا شوفوا في هذا الفيديو راه ما كنفكرش في الهضرة اللي كنقول، انا كنشد ال produit وكنبقى نهضر، يعني سمحوا لي الافكار ما عنديش مرتبه، ولكن كنحاول نوصل لكم الفكرة لانني انا هذا كنجربه حاليا، بديت به كما قلت لكم. انا بعض المرات كتخرج ليا كيخرجوا ليا كيحمر لي وجهي، وبخصوص جهة الحناك، وكيبقى يخليو لي les taches هكا بحال النمش في الجهة ديال الحنيكات وصافي. انا بعض المرات ما كنردش ليهم البال والله، يعني اللي كيشوفني كيبقى يقول لي راه بداو كيبانوا لك les taches، وهذوك les taches اللي خليناهم كيزيدوا كيكبروا ما كيبغيوش يتحيدوا، يعني ضروري خصنا نحاربوهم الصراحة. وما هو ال produit باين لكم مزيان، يعني كيما كاتبين هنا كيقضي على الالتهابات اللي كيكونوا في البشرة، وفي نفس الوقيته على الاحمرار اللي كيكون في البشرة. هذا نياسيناميد والثمن ديالو مناسب مناسب مناسب، كما قلت لكم ماشي 180 درهم تقريبا. المهم سولوني في خلوا لي ميساجاتكم في سميتو في ال commentaire وانا غنجاوبكم واحد بواحد، كونوا هانيين. وهذا كيجي فيه 50 ml، ها هو 50 ml. وكما قلت يستعملوا DCP NC 10 اللي هي نياسيناميد 10 صباحا ومساء على وجه نظيف. ضروري تكون درتو le gel nettoyant ديالكم، وفي نفس الوقيته درتو مورا démaquillant ديالكم باش كتاكدوا 100% بلي وجهكم تنقى مزيان. وكديروا السيروم اول حاجة كتبداو بها قبل ال crème hydratante، قبل l'écran الشمس، هو السيروم، سواء هذا سواء اي واحد. المهم نتوما على حسب البشرة ديالكم كيفاش عامله كيفاش دايرة، يعني الا كانت مزيانه غير خصها غير l'hydratation. كنصحكم بهذاك Eucerin Hyaluron Filler، هذاك من 25 عام للفوق، وهذا من 14 عام 16 عام. الناس في ديك الفترة كتبقى الهرمونات كيكونوا مبدلين، فترة المراهقة كيكونوا الحبوب كينوضوا لينا بزاف الحاجات. هذا واعر بزاف، يعني من 14 عام الفوق كيحارب هادوك الحبوب، ما كيخليهمش يديروا لينا الالتهابات في البشرة، وديك الحموريه ما كتحولش les taches. وفي نفس الوقيته الناس اللي déjà ناضوا لهم الحبوب وخلاو لهم المسامات مفتوحين، هذا زوين، هذا كيسد المسام، يعني غزال بزاف. وهنايا دايرين فيه ها نتوما هنايا 12 ال mois، يعني 12 شهر، 12 شهر يعني عام. من بعد ما كتفتحيه كيدوز لك عام، هادشي الا بقى لك منه شي حاجة. اما هو خصك ديريه صباح وفلاشيه، يعني صباح وفلاشيه راه ما غاديش يدوز لك عام اكيد. هو السيروم راه كديري غير شوية منه، غير شوية شوية نقطة راه دوز لك الوجه كامل، يعني نقطة في الصباح ونقطة في الليل، ما ديريش بزاف يعني، وغتلقاو راحتكم عليه. كنصحكم به، ولكن اي حاجة كنوريها لكم خاصكم المداومة. راه ماشي ديريه هاد النهار وتنسيه سيمانه، تقولي لا راه حقا ما خرج لي، ما دار لي والو، ما عطانيش النتيجه. لا، تبعي كما شرحت لك انا، نقطة في النهار ونقطة في الليل في البشرة كاملة. وكما قلت لكم راه يساعدكم بزاف هذا. كنعرف بزاف الناس كيعانيوا من حب الشباب، والله يكون في العون الصراحة، حتى حد ما كيستحملهم. يعني هذا كما قلت لكم زوين بزاف. انا دوز ليا، شوف هادشي راه تقريبا شنقول لكم شي 20 يوم تقريبا وانا كنديرو، انا طالعه في شهر. وشو تبارك الله ما دوزش، ما خداش بزاف، يعني غير شوية. يعني هذا زوين. سمحوا لي دار ليا الفلاش، بلاتي بلاتي بلا، دابا باين لكم بزاف. ها هو، ديروا capture d'écran. فخباركم هاد TCP niacinamide راه ارخص واحد كاين في السوق. les niacinamides اللي كاينين كاملين في السوق كتلقاهم من 250 درهم للفوق، 300 درهم، 400 درهم. هذا ما كيتعداش 180 درهم الا ما خفت نكذب. كما قلت لكم خلوا لي les messages ديالكم على ما نلقى الثمن ديالو exact ونقولوا لكم، واللي احتاجوا مرحبا. حنا كنديروا livraison partout في المغرب. غير المهم اللي احتاج شي حاجة يقولها ليا وديك الساعة نتواصل معاكم. وإلا ما بغيتوش تاخذوه من عندي، كاينين في اي parapharmacie، واي pharmacie مشيتو لها في المغرب كاملة غتسولوه على هذا غتلقاوه عنده. الا ما لقيتوش عنده غيطلبوه ليكم، يعني فهمتي، وكيوصلكم ديك الساعة. سيروا سولوا على الاثمنه ديالو غتلقاوه الصراحة مناسب مناسب مقارنة مع les niacinamides اللي كاينين في السوق. هذا زوين. وكنتمنى ان الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. الا كنتو وصلتوا حتى لهاد الدقيقة هذه كنشكركم بزاف بزاف، وما تنساوش تخليو ليا les j'aime و les commentaires واش كيعجبوكم بحال هاد les vidéos، باش الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد les vidéos نكثر لكم منهم. وراه عندي بزاف ديال les produits اللي يمكن لي نهضر لكم عليهم. هذا نسيت ما هضرت لكمش على واحد النقطة فيه، هذا الريحة ديالو شوية مجهده، ولكن ما ديوهاش في ديك الريحة، راه غير في الاول ملي غتبغيو تابليكيوه، ملي تبغيو ديروه في البشرة ديالكم تشموا واحد الريحة ما غاديش تعجبكم، حيت انا جاتني قاصحة شوية. ولكن ملي كتشوفوا l'effet ديالو وشنو كيدير في البشرة ما غتسوقوش للريحه. اصلا الريحة غتكون غير ملي تبغيو ديروه في البشرة، من بعد ملي غديروه في البشرة يعني ما غاديش تحسوا بالريحه نهائيا. وهذا خفيف بزاف، خفيف خفيف، ماشي ثقيل بحال Eucerin اللي وريتكم في الفيديو الاخر. هذا شوية خفيف عليه، خفيف، وملي كديروه في البشرة ديالكم دغيا كيتمص، يعني زوين بزاف. صافي هذه هي النقطة اللي كنت نسيت. وكنتمنى انكم تخليو ليا les j'aime والقلوبه و les commentaires، لهلا يخطيكم. شكرا بزاف، يلا نهاركم مبروك.